حافظ القرآن يا حافظ القرآن يا حافظ القرآن يا حافظ القرآن يا من لزمت كتاب ربك حافظا ومرطبا منه اللسان تلفظا أبشر بطيب العيش في الدنيا وفي يوم القيامة بالنجاة من اللقاء من يحفظ القرآن في أفعاله يحفظ به فالله خير حافظا الأذن تسبح في هدير بحوره والعين يغمرها تلألؤ نوره والصدر من نفحاته مستنشق أنفاسه الملأى شذا بعطوره.